طيب أخونا علي، نبغى نعرف سمعة كركال، مكانتها عالميا. هل بديتوا تصدرون المنتجات برا؟ نعم. تتعاقدون؟ شركة كركال نفس ما قلنا تأسست في 2007. خلال 15 سنة هذه من عمر الشركة اللهم لك الحمد منتجاتنا قادرة أنها تنافس في عقود خارجية وموجودة. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله. طيب احنا نبغى تعطينا مزايا المنتجات اللي عندكم، المواصفات. مثلا على سبيل المثال مسدس وش يتميز عن غيره؟ مسدس كركال 9 كركال EF من أهم مميزاته اللي هو اللو بور أكسس، موقع السبطانة والجزء العلوي في السلاح، ومخزن 18 طلقة.